بسم الله الرحمن الرحيم ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين سبحان الله وكان الله بكل شيء عليما الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر سبحان الله فصل لربك